السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة هنركب في اوكتافيا اي 4 طقم ليد ابواب. هنركب ليد ابواب زي ما انتم شايفين كده. الليد راكب اهو. وده الباب اللي هناك، باب اليمين قدام، شايفين ماشي ازاي. الليد في العربية دي غير شكلها خالص بصراحة، خلاها عربية تانية. هتشوفوه دلوقتي لما تشتغل الإضاءة بتاعته، هتشوفوه هتلاقوه غير الإضاءة بتاعت العربية خالص، بشكل العربية حاجة تانية. شايفين بقى لما اشتغل؟ بصوا، شايفين الرسمة؟ ده الباب اليمين ورا اهو، وده الباب اللي قدام يمين برضو. شايفين شكله عامل ازاي؟ طبعا الاي 4 ما ينفعش يركب غير لغاية الكاسيت بس، الليد في الطابلوه اهو. بس البيبان موضوع تاني بصراحة. شايفين منظر البيبان معمول ازاي؟ كأنه بتاعها. طقم ليد في اي 4 ابليكيشن. طبعا دي الوان، غير بقى براحتك، موف، برتقاني، ابيض، ازرق، اخضر، موف، اللي انت عايزه من على الموبايل. ممكن تقفل كمان الليد ده من عن طريق الموبايل، يعني انت مش عايز حاجة تاني. وبيغير شكل العربية بصراحة، هو متعب في تركيبه بس بيغير شكل العربية زي ما انتم شايفينه. معمول في اي 4 ليد ابليكيشن. شايفين الجمال؟ طابلوه واربع بيبان متركب ليد. انا بصراحه ما كنتش متخيل ان الليد هيبقى كده في الاي 4 بصراحه، بس جاي مع رسمه الباب وانا ما كملتش لف، يعني خليتها كده لا زي سهم نزل تحت كده. فمنظرها شياكه بصراحه في العربيه، في بيبان بالذات. وده الطابلوه اهو. معانا صاحب العربيه استاذ محمود. استاذ محمود، شرفنا حضرتك، تعبناك النهارده والله معانا. ايه رايك في الليد اللي احنا ركبناه النهارده ده؟ الله ينور عليك، يعني هو خد شغل منك كتير النهارده، بس شيء رائع يعني. انا ما مبروك كنتش عليك. متوقع ان هو يبقى بالمنظر ده. مبروك عليك يا استاذ محمود. الله يبارك فيك. وده كان الليد في الاي 4 بعد التركيب. كان معكم حماده دي جي.